والمفاجاه في هادشي هذا كامل هو الثمن ديالها متابعينا الكرام. والمفاجاه في هادشي هذا كامل متابعينا الكرام وهو الثمن اللي غادي يعجبكم بزاف. كما تنقول لكم الاسطوري تيجيب لكم غير هوته اسطورية، ماشي شي حاجة اللي ماشي اسطورية. الثمن غادي يعجبكم وانا متاكد من هادشي هذا كامل جدا. بالنسبة للثمن ديالها متابعينا كتبقى. السلام عليكم متابعينا الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد الهوته فريدة من النوع ديالها، العشاق ديال الحديد الكومبيس كليو موديل 2003. بالنسبة للحالة ديال السيارة على حسب القول ديال صاحب السيارة ان الحالة ديالها باقا جيدة، الا لقى فيها شي مشكل يعني على حسابه، الا قال لك لقيتي شي مشكل فيها جيتي لعنده لقيتي فيها شي مشكل تيقول لك ضربها عليا انايا، خاصها disque قال لك هي ضربها عليا ما تخمم حتى شي حاجة، انت غادي الطوموبيل ناضيه يعني démarrer وزيد في حالاتك. اجيو معنا متابعينا الكرام غادي نوريكم الحالة ديال السيارة من الداخل هي الاولى، ومن بعد ان شاء الله تعالى نسمعكم الصويت ديال الموتور ونمشيو في حالتنا ان شاء الله تعالى. زيد اخي محمد وريهم الصالون كما كتشوفوا متابعينا الكرام، هذا الصالون ديال الطوموبيل. الطوموبيل باقا يعني الصالون ديالها نقي بزاف ماشي غير شي شوية، يعني لا الصالون اللوراني ولا الصالون القدامي، الطوموبيل في حاله جيدة جدا. وغادي نوريكم حتى الماله ديالها يعني باش تعرفوا واش كنا فيها accident ولا ماشي accident، غادي تشوفوها ان شاء الله تعالى. اجيو معنا، اجيو تشوفوا الماله. شوف الماله باقا جديدة متابعينا الكرام، شوف الماله، شوف يعني باش كتعرف الطوموبيل accident ولا ماشي accident كتعرفها من الماله. الماله باقا نقية متابعينا الكرام، الحالة ديال الماله حاله نقية جدا ماشي غير شوية، نقية بزاف متابعينا الكرام. وغادي نوريكم طليله على الموتور غادي تشوفوا كيف داير ان شاء الله تعالى، وتسمعوا الصويت ديال الموتور باش تعرفوا الطوموبيل كيفاش دايرة ان شاء الله تعالى. كما كتشوفوا ها الموتور ديالها متابعينا الكرام، غتسمعوا الصويت ديال الموتور ان شاء الله تعالى باش تعرفوا الحالة ديال الموتور واش عيان ولا ما عيانش ان شاء الله. بسم الله. كما كتسمعوا متابعينا الكرام الحالة ديال الموتور حاله جيدة جدا، صويت فيها صويت نقي ما كاين لا صداع لا والو، موتور نقي متابعينا الكرام. كما سمعتوا معنا متابعينا الكرام الحالة ديال الموتور حاله مليحة بزاف ماشي غير شوية. كما كتشوفوا متابعينا الكرام جوينطات العمرية ديالها جوينطات الومنيوم، volant assisté، زجاج électrique، يعني الطوموبيل ما خصها حتى شي حاجة، الطوموبيل اقتصادية. كما كتعرفوا بان الكومبيك عفوا كما كتعرفوا ان الرونو كليو كومبيس يعني كتكون اقتصادية بزاف ماشي غير شوية، وبزاف ديال الناس تيعشقوا هذا النوع هذايا. وهي راه 1.2 يعني 1 لتر بالنسبة لي، يعني ال consommation ديالها راه consommation يعني اقتصادي لواحد الدرجة اللي ما يمكنش. والمفاجاه في هادشي هذا كامل هو الثمن ديالها متابعينا الكرام. والمفاجاه في هادشي هذا كامل متابعينا الكرام وهو الثمن اللي غادي يعجبكم بزاف. كما تنقول لكم الاسطوري تيجيب لكم غير هوته اسطورية ماشي شي حاجة اللي ماشي اسطورية، الثمن غادي يعجبكم وانا متاكد من هادشي هذا كامل جدا. بالنسبة للثمن ديالها متابعينا كتبقى ب 4600، وهادشي هذا راه فيه المفاهمه، يعني ملي تنقولوا 4600 راه فيها المفاهمه. ملي غادي تجي تشوف السيارة وغتعجبك السيارة راه غادي نقادو معك شوية ان شاء الله تعالى. هادشي اللي كاين متابعينا الكرام، كنتمنى ان السيارة تكون عجبتكم، ولا بغى شي حاجة راه الرقم ديال التواصل راه كاين في الانستغرام وكاين حتى في الفيسبوك، الناس اللي كتواصل معنا راه عارفه هادشي اللي كاين. السلام عليكم.